أنا بشتغل مع جوزي، بساعده بالبلوك، بالبحص، بالرمل، بالحجر، بنساعد بعض. المعيشة صعبة، وبالعكس يعني هلا في الوحدة المساعدة مع جوزها مو عيب، بالعكس المساعدة منيحة، وبنساعد أنا وياه على الحلوة وعلى المرة، وبنعيش أنا وياه وهالولاد. أنا هي صحيح إنه شغلة رجال مو شغلتي أو شيء، بس إنه أنا قررت إني أشتغل هيك شغلة، إنه صحيح متعبة بس إنه بعيش الواحد بين الجوز والمرأة ما في فرق، يعني إنه بيساعدوا. ما حبيت إنه يكون بنتي نفس إنه تتعذب مثلي، حابة لها يكون شغلة منيحة إلها من الدراسة، تعلم منيح، عمر ما تعتاز حدا.